واش حنا كاملين غير مقيدين؟ تخيل معايا كنتي في قسم مع مجموعة الناس اللي ما كتعرفش، كيدخل الاستاذ وكيطلب لكم تختاروا اين وحده من هاد الشراطي عندها نفس الطول على هادي. سهل ياك؟ ولكن شي حاجة في الشكل كتوقع وكلشي كيختار الجواب اللي واضح غلط. شنو دير ديك الساعة؟ تختار الجواب اللي انت عارف صحيح ولا تتبع المجتمع؟ هذه التجربة اللي دار في 1951 عالم النفس سولومون اش باش يفهم كيفاش الضغط الاجتماعي كيأثر فينا. في الواقع في كل تجربه كان غير مشارك واحد، والناس الاخرين في القسم كانوا ممثلين اللي كانوا يعطيو دائما الجواب غلط. النتائج كانوا غراب، 75% ديال المشاركين الحقيقيين اختاروا يتبعوا الجمهور على الاقل مرة واحدة، واخا مأكدين بان الجواب كان غلط. وانت شو كنتي غدير في بلاصتهم؟ واش حسن تكون غلط مع كلشي ولا يكون عندك الحق بوحديتك؟ واش القبول الاجتماعي يستحق الدفاع عن الرأي ديالنا؟ قولينا في التعليقات شنو بان لك. نتلاقاو في حلقة جديده، الى اللقاء.